الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أخ الكريم، يا شيخنا الجليل، يا سيد علامة إكرم الصدري، خطيب وإمام المسجد الأقصى الشريف، أخاطبك يا سيدي سلام عليك وعلى الشعب الفلسطيني الشجاع المقاوم البطل، وعلى جميع المقاومين ضد الظلم. من باكستان أخوك نور الحق قادري، وزير الشؤون الدينية والوئام بين الأديان. والله هذا العيد عيد محزون، وحوادث في القدس الشريف، في المسجد الأقصى، وفي غزة يؤلمنا ويجرح قلوبنا، ونحن من روح ومن أعقاب قلوبنا متعلقين بمسجد الأقصى وبالقدس الشريف تعلقا قلبيا إيمانيا روحانيا. وإن شاء الله تبارك وتعالى هذا المقاومة ضد الصهاينة الغاشمين المعتدين المحاربين سوف ينتهي بالنصر والعز والنجاح والفلاح وحرية أراضينا إن شاء الله تعالى. ونسلم عليكم من شعب باكستان ودولة باكستان والشعب الباكستان من أول يوم إلى يومنا هذا يقف مع جهود الفلسطينيين ومقاومة فلسطينية. وكما كرر هذا الموقف مرارا دولة رئيس الوزراء سيد عمران خان بأننا لا نعترف بإسرائيل في أي حال ما، ولا يوجد لإسرائيل أي جواز شرعي وقانوني. وأريد أن أرسل إليكم هذه الكلمات بواسطة قناة تلفزيون بلادنا، وسنصلي إن شاء الله تعالى الصلاة في مسجد الأقصى الشريف في ظل إمامتكم وقيادتكم إن شاء الله تعالى، والقدس الشريف يكون حرا من أيادي الصهاينة الظلمة الغاشمين المعتدين إن شاء الله تعالى. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله الطاهرين المبجلين، وصحابته الغر الميامين المحجلين، ومن تبعهم وجاهد جهادهم إلى يوم الدين. إلى أخي الفاضل سماحة الشيخ نور الحق قادري حفظه الله، وزير الشؤون الدينية في باكستان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل محبة وسرور استمعت إلى كلمتكم الطيبة الكريمة، هذه الرسالة المعبرة عن شخصكم الكريم، والمعبرة أيضا عن شعب باكستان العظيم، هذا الشعب الذي يحب فلسطين، هذا الشعب الذي
يثبت في مواقفه، الذي لا يعترف باحتلال إسرائيل، لا يعترف بهذا الكيان الغاصب. إننا نطمئنك يا سماحة الشيخ بأننا على الوعد وعلى العهد، وأن أهل بيت المقدس ثابتون مرابطون ومضحون من أجل الحفاظ على القدس والحفاظ على المسجد الأقصى المبارك، وأن شعبنا الفلسطيني من البحر الأبيض المتوسط